السلام عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة الوان التوابل. اليوم غادي نقدم لكم واحد الفيديو جديد، ابسط طريقه باش نحضروا كوردون بلو بجوج تاع لي صوص، وحده بالفرماج وحده بالشامبينيون. نتمنى منكم تدعموني وديروا لي ابوني، ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد، اسمحوا لي، والضغط على زر الاعجاب. المقادير اللي غادي نحتاجو للطبق تاع اليوم اللي هو الكوردون بلو: جوج صدورة تاع واحد الدجاج، ما يكونوش صغار بزاف ما يكونوش كبار، على حساب الاختيار ديالكم نتوما. الفرماج، جامبو دو داند او بوافغ ولا ناتور، ما متوفرش عندكم او بوافغ ولا ناتور ممكن نستعملو كاشير تا هو تيجي زوين، حلو ولا حار. بالنسبة للعطرية غادي نحتاج الملحة، ابزار، واحد شويه تاع الخرقوم، واحد شويه سكنجبير، وزيت الزيتون على قبل التتبيله. غادي نبانيهم الونغليز، اي غادي ندوزهم في دقيقه الفورس. والبيض، انا جوج بيضات. والشابلور اليوم قلت نجرب معكم واحد التجربه تاع الشابلور تاع طومبورا صينيه تجي زوينه مقرمجه مزيان. وحاولت نجرب تاني طبق التاني، حيت عندي جوج صدورة فتة تاع الخبز، الشابلور تاع الخبز. والمرافق لهذا الطبق قررت ندير معاكم ديو تاع البوم دو تيغ، جوج نواع تاع لي بيوري، بطاطا حلوة مع بطاطا عادية. وبالنسبة لاصوص غادي ندير واحد لاصوص تاع الشامبينيون وواحد لاصوص اخرى تاع الفرماج. كثرت شويه في المقادير وفي هذا الشيء، حيت نختار جوج صدور تاع الدجاج. الولد عندي غادي نطيب ليه الصدر، وانا واحد الصدر، واحد غادي نجربو بهذا الشابلو تاع الطومبوغا، وواحد الصدر اخر بفدا تاع الخبز. والغارنيتور اللي هي جوج نواع تاع لي بيوري. الولد عندي غادي نعطيه لي بيوري تاع البطاطا عاديه ما تياكلش الحلوه، وانا الطبق ديالي غادي ندير فيه البيوري تاع نديو تاع البوم دو تيغ، بطاطا حلوه مع البطاطا عاديه. ولي صوص تاني قررت ندير جوج، وحده بالشامبينيو غادي نخليها ليا، والولد غادي نعطيه لاصوص تاع فخوماج. بسم الله. الدجاج راه جبتونا شويه البارح وغسلته، ومن الأحسن خاصو يدخل للثلاجة يتسخطر باش يبات ليلة كاملة. بسم الله. واخا تقطع ولا تثقب شويه راه ما خفتو عليه والو. غادي نزيدو نعصيه واحد شويه باش يرقاق. الا مباطيناه ولا بجغناه شويه وضربناه ما غاديش نحتاجو ندخلو هاد الطبق ديالنا للفران، غير في المقلب يطيب على درجه حراره منخفضه. اي حاجه عندكم، كاسرونه، شي قدا، موز. الا عطيناه هكا شويه العصا بيرقاق صافي. تاعنا موجود. دابا لكم شي بلاصه متقوبه نقصو من بلايص اخرين وسدو بهم دوك التقيبات. واحد الطريقه راه ساهله موجود دابا. ونشرب واحد شويه المليحه. بسم الله. واحد شويه البزار، واحد شويه زيت العود،
دابا غادي نديرو الفرماج. ممكن الفرماج تقطعوه على الشكل اللي حبيتو، الجامبو. دابا غادي نبداو نروليو، نحاولو من الجهه الاولانيه باش بدينا. بسم الله. البابي فين نخليوه نستعملوه. واحد شويه لي شامبينيون اللي غادي نحتاجو لاصوص ديالنا. طريقه تاع تنقيه لي شامبينيون عاديه وسهله. نحيدو هذا الراس، نقشروه. غادي نشعلو المقله ديالنا اللي غادي نطيحو فيها لي شامبينيون. نديرو واحد شويه زيت العود. بسم الله. هاد لي شامبينيون ما غاديش يحتاجو لنا بزاف تاع الوقت، غير تيطيحو. شويه البزار، واحد شويه الملحه. البيشاميل راه طريقتها سهله ودغيا توجد. ندير الصدر تاع الحليب، واحد شويه الملحه، واحد شويه الابزار. غادي نسمى هاد لابيشاميل بواحد شويه تاع الكوزه. الكوزه تجي يا سلام، عندها واحد المذاق خاص. الطريقه راه سهله. معلقه تاع الدقيق، واحد شويه جهد معلقه تاع الزبده، معلقه كبيره د الزبده. نشوفوها تتحرك ما حتى نحركو الا ما يذوب لنا الخليط اللي هو تاع الدقيق ما يبقاش محبب، ونحسو بها عقدات ونحيدها ونفكو البوطه. البطاطا ديالتنا هي خدمات شويه الحلوه حيت شدنا شويه تاع الطياب. دابا غادي نزيدو البطاطا العاديه تسلق معاها. ريطه ما تصيب لنا البطاطا ولا نحسو بها قربات طيب، ندوزو باش ندوزو كوردون بلو ديالنا في الدقيق والبيض ولا شابلور ونبداو نقليو. هو موجود، يلا خرجته من الثلاجه. دابا غادي ندوزو نبانيوه باش ندوزو للمرحله تاع الطياب. بسم الله. ندوزوه من الدقيق باني لونغلي، هاد الطريقه تسمى. الدقيق هو الاول. حاولوا غير لافارس ما تكتروهاش بزاف لا يتفرقع ولا شي حاجه. بسم الله. دابا غندوزوه من البيض. من بعد البيض غندوزو هذا في هاد لاشابور الاولى طومبوغا تاع البولي. بسم الله.
الا خفتو منو يتشتت ولا شي حاجه هو ممكن تعاونو بشي خويات. ندوزوهم البيض الجنيبات. هذا غندوزوه من الشابلو العاديه اللي هي عباره عن الخبز. بسم الله. الا ما شفت لكمش فيه الشابلو تاع الخبز ولا اي شابلو ممكن عاوتاني ترجعوه تاني للدقيق والبيض وتعاود تاني تزيدو نوبه اخرى. طبق ممكن تستعملوه غدا ولا عشاء، راه زوين وتوجد دغيا ما تاخذ لنا بزاف تاع الوقت. البطاطا ديالتي هي تسلقات على الحلوه وها العاديه المرافقه للطبق تاع اليوم. غادي نرابيها. الا ما عنديش شي حكاكه فاش نرابي ممكن ندير غير فرشيطه ولا غير فوي ونكرازيها مزيان. دابا غادي نشعل الزيت ديالي فاش غنصيب كوردون بلو. الزيت ديالنا هي سخنات. دابا غندوزو نصايبو. بسم الله على بركة الله. بسم الله. الدجاج موجود، لي صوص راهم موجودين، شامبينيون لو صوص بلونش وشامبينيون ها هي موجوده، والاخرى تاع الفرماج اي فرماج متوفر عندي في المنزل ممكن نديرو. دابا غادي نشربو في الدريساج. بسم الله. دابا غادي ندوزو لي صوص. هذيك قلت لكم بيشاميل وفرomage، صوص وفرomage. بسم الله. صوص وشامبينيون. الشكل النهائي ديال كوردون بلو ديالنا ها هو. كوردون بلو مع واحد لا بيغي تاع بوم دو تيغ و صوص بلونش او فرomage. والطبق الثاني ها هو كوردون بلو مع واحد لا بيغي تاع ديو دو بوم دو تيغ. هادشي هو راه ساهله بزاف ودغيا توجد.
مكونات ديالها راه بساط، متوجدين من جميع المنازل، بالصحة والراحة.